موت ديال الضحك مع هاد خونا هذا، وها كيفاش كيسمعونا وها كيفاش كيسمعوا الشعبي ديالنا التوانسة ولا غير التوانسة، كيفاش كيسمعوا الشعبي ديالنا. خليوكم وشوفوا معنا وكملوا معنا الفيديو، غتشبعوا ضحك. Oui. لوحدة المغرب العربي. هاي. علاش ما تعملش المغرب؟ انت تحب تسمع مغربي؟ ايه. حل يوتيوب، حل يوتيوب ولا عندك فرقه؟ نحب نسمع مغربي من عندك انت. يا ودي انا حبيت نزيد غنية مغربية ما نجمتش. عليه؟ ما نفهمهمش، بالله تفهموهم انتم. ساعة كي تغلق مغرب، انا الوحيد المغربي الوحيد نفهمه سعد المجرد. وسعد مش مغربي مغربي معناتها. إيه، نحكي لك. اللي يغنيها. اسمع، ما كامل احترام، انا نحبهم معناها الشعب المغاربي وكل شيء المغربي معناها، اما ما نفهمهمش كي يغمقوا ما نفرزش فاش قاعد يقول، فهمتني؟ حبيت نحفظ غنية مروكيه ما نجمتش. فما برشا غنيات مزيانين. فما برشا غنيات مزيانين، اما يلزم غنية سهلة باش نجم انا نغنيها نأديها ونعزفها وكل شيء، فهمت؟ انا لاحظت حاجة في الغنيات المغاربة كل، ديما الغنيات المغربية ديما عندهم التلحليح. كيفاش؟ باش نفسر لك، ديما في كل غنية مغربية ديما تسمع ها سيدي، ها لله، ها مولانا، ديما يعيط لشكون، فهمت؟ ما ينجمش يكون وحده هكا ويغني، يعيط لشكون هكا، ها سيدي، ها لله، ها مولانا، هذه نفهمها. بعد ما يعيط لشكون يمشي لبلاصه فيهاش réseau، ما تفهموش ايش يحب. donc الغنايه المغربية تبدا ها سيدي شحال قم واقع، ها لله شحال قم دقيق، انت مولانا شحال دين تزدق، وبعد يبدا ال rythme ال rythme به ايش قال ما نعرفش. وديما كي باش تعمل غنايه مغربية يلزم ال rythme يبدا شانع شوي، وعندهم في l'accent نتاعهم ديما عندهم القاء يقرقر، لازم ديما حاجة في القرقير قبيق، حس فما حاجة هكا طايحة في الدروج قريق تقبل بس قبل. نحن علاش ما نترجموهاش؟ و à part هذاك لازم العاء تنزل عليه تولي عي، ايه عي بس قرام. اعطينا rythme مغربي، اعطينا rythme مغربي، rythme مغربي، اي rythme مغربي وجو مغربي. خلنا هم الساعة عندهم كجرانه كي عندهم ال rythme كجرانه، خلينا نسمعوا الساعة ال rythme اي اي هي هذه هي صحيح. Merci merci. Déjà تشم ريحه التاي بال rythme هذا، فما ريحه الطفل والحمام المغربي كله بال rythme هذا. انا راني من باش نحاول نعمل غنية مغربية، فهمت؟ حاول اللي نسمع فيه انا معناها شنو يسمعوا العباد، فهمتني كيفاش؟ بسام الحمراوي يتفاعل مع الاغنية المغربية هكا à peu près كيفاش يجوني في وذني، فهمتني؟ باش donc عندك شوية قريقه طايحين ومع شوية تنزل على العا وشوية كلمات هكا تنجم تعطينا في الاخر، اعطينا موزيكا. ديما هكا الجو، ديما يبدا ال rythme ويبدو يتحركوا ديما الراس هكا، ريتك اللي يبدو في ال feu هذاك هكا اللعبة اللي تبدا في ال tableau de bord تاع الكرهبة ديما تعمل هكا تحس يركب عليها، عرفتوا هذاك ولا؟ تحس ترى حط ال rythme، حط ال rythme بدا تشوف يركب عليها حتى. حس عفس على الجمر. هاي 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 هاي.